نحن التوأم، نم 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 نم. انا الكسوة ديالي زوينه. بنتي مالك، اش كديري؟ كتلعبي؟ مرحبا بواحد الضيف. مزيان، نجلس معاك. مرحبا بك. الله، قولي لي يا بنتي مالك، اشنو سميت هاد la couleur؟ بابا كنلعب. عرفتك كتلعبي، سولتك على هاد la couleur. واش دابا وقت القرايه؟ فين هي القرايه؟ انا سولتك على هاد اللون. وبابا قلتي la couleur بالفرنسي، والفرنسي قرايه. دابا انا غير سولتك بالفرنسي صافي راه قرايه. يلا قوليها بالعربيه. لا لا، يلا الله يرضي عليك. اخضر. برافو ملاك، وبالفرنسيه؟ شتي دابا. شنو؟ وانت بغيتي تبدا تجيني بشوية بشوية شويه، نوليو في ال conjugaison وفي ال grammaire وانا كنلعب. لا لا لا، ما غنقول la conjugaison لا grammaire، صافي قولي غير شنو سميتو. pistache foncé. اش جاب pistache الهضره؟ دابا ديك لاباني الخضر اللي كنشريه في l'emballage ديالو.